أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها
ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالًا فهدى ووجدك عائلًا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق